بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون آمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم الحمد لله رب العالمين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله بالغدو والآصال سبحان الله بالعشي والإبكار ربنا أكرم الوجوه وجاهك أعظم الجاه وعطيتك أفضل العطاء تطاب ربنا وتشكر وتحصى فتغفر وتجيب المستر وتكشف الزر وتنجي من الكرب وتغني الفقير وتشفي السكيم ولا يجازي آلاءك أحد وأنت أرحم الراحمين ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به ذرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله طعما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون لو أنزلنا هذا القرآن
خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اقض عنا الدين وأغنني من الفقر اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك إنك أنت الغفور الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون آمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم الحمد لله رب العالمين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
سبحان الله بالغدو والآصال سبحان الله بالعشي والإبكار ربنا أكرم الوجوه وجاهك أعظم الجاه وعطيتك أفضل العطاء تطاب ربنا وتشكر وتحصى فتغفر وتجيب المستر وتكشف الزر وتنجي من الكرب وتغني الفقير وتشفي السكيم ولا يجازي آلاءك أحد وأنت أرحم الراحمين ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به ذرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله طعما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اقض عنا الدين وأغنني من الفقر اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك إنك أنت الغفور الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها
وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بالغدو والآصال. سبحان الله بالعشي والإبكار. ربنا أكرم الوجوه وجاهك أعظم الجاه وعطيتك أفضل العطاء تطاب. ربنا وتشكر وتحصى فتغفر وتجيب المستر وتكشف الزر وتنجي من الكرب وتغني الفقير وتشفي السكيم ولا يجازي آلاءك أحد وأنت أرحم الراحمين. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به ذرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله طعما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اقض عنا الدين وأغنني من الفقر. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك
وأنت الباطن فلا شيء دونك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك. اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك، إنك أنت الغفور الرحيم.